شكرا للجمهور. حاجة واحدة اخرى، يعني ضجه ما تستاهلش ضجه، يعني لانه انا فنان قمت بعمل فني، انا ما عندي فني ما فيه حتى تاويلات. انا نحب الجزائر ومع الجزائر وتحيا الجزائر، وانا عايش في الجزائر ومع بلدي وسلطات بلدي ودولة بلدي، ظالمه ولا مظلومه. اللي يحب الجزائر نحبه، اللي ما يحبش الجزائر ما نحبهاش. السلام عليكم. يا الجزائريين، يا شعب، جبتوا لنا تبهديل. اليوم تقابضت مع واحد مغربي وصاحبي بضحك مسكين ويضحك معايا، قلقني بسببكم انتوما يا العطايين. قال لي والله عندي وليد عمي في المغرب بغى يدير العرس وكذا، منكش ما تعرف جزائري يعرف يحرك قاعة مليح ويعرف يشطح يزهي لنا العرس. قال لي والله نخلصوا، قال لي كيما يقولوا هما، قال لي ندور معاه مزيان. وحده وحده، doucement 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 doucement، عمي يا حوت عمي، اكل الشابل الهبل، كل فريزه العفريت. قال لي نعطيه. هاي شوف، ولاو يتمنيكوا بينا في جرتكم، ها ولا يقول لي تعرفوا تشطحوا بالقاع. ها كيف ندير مع نروح الحبس على جالو؟ بسببكم نتوما رخصتوا الجزائر وزدتوا رخصتوا الجالية البرا. دين الرب، لعنة الله عليكم، بركاكم مش طيح من القاع. هكذاك خزانيه. انت حبيت نسقسيك خساني، هذيك اللقطة كي دار لي 700 كرسي وطلع قعد فوق القاع تاع الكرسي الفوق كاع وقعد انت ترقص، قاعد ترقص لها هكذا. حبيت نسقسيك برك، حبيت ما جاكش هكذاك حمار في راسك؟ pourtant انت زعما عالمي في التقنبيع، ما جاكش هكذا برك هكذا؟ شوف، ما جاكش برك هكذا حمار قال لك يا ودي نوض فيق تقود، راهم كاين 700 كرسي، تسمى الكراسة واش ما عندك. ما كنت تضحك. او ما يقدرش يجيب سلوم باينه، ما يقدرش يجيب زعما هكذاك سور يطلع يريح فوق السور باينه، جاب الكراسة. ما قدرتش تطلع راسك هكا تقول على واش هاد الكراسة، وانت وهاد الكراسة واش راح يديروا؟ انا لله والدحمد. مالك كنا رابحينهم بالبيت تاع بلايلي، جيت انت داروا égalisation، انا خليتهم égalisent، شديناهم بالبيت تاع بلايلي، شدونا بيك انت égalisيت يا تاع. ان شاء الله انا ندير ال retour، انا نفوزكم ان شاء الله. يا خساني يا واحد الحلول، شطحة المروكية، انا عجبتني غير هذه، ها ها ها. هذه قتلتني انايا يا واحد الرخيص. نسحقك هنا في الجزائر غدوه كي تدخل عاود لي هذه، ها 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 ها، ويلي ويلي. فشتنا درحتنا غلا دار امك l'Algérie complète راه تضحك عليك. يا خساني يا انت بنادم، هضر عليك شمس الدين ذاك العام وزدت عاود وليت النبي هذه بالي حيحينا، ما تستحيش يا واحد الرخيص، هبط طيح العلام يا رخيص، شي راجل انت يا بهدلتنا، مراك كاع شفيتهم فينا. خساني هذه خدمته، معروف باش طيح خساني. خساني في حومته يشطح، في دارهم يشطح، في فرنسا يشطح. اويلي اويلي. الجزائريين ضربنا في مقتل. ترقص الفنان مروكي. ليش هو راح لعندهم وقدم هذيك الصورة المقززه امام مطرب مروكي؟ لو كان دار كليب معك شي واحد تونسي ولا واحد من ليبيا واش طاح بالكم normal. وكان تونسي هانيه، ايفواري هانيه، مغربي. لا لا اسمح لي. راني ما نقدرش نوري لك الفيديو كليب كامل، والله غير تحشم، نحشم باش نوري لك الفيديو كليب كامل. انا personnellement ما عجبتنيش هذه اللقطة، mais je respecte الجرأة. الاخوان السلام عليكم، اسعد الله صباحكم مرة اخرى. مالكم مالكم ما تشدوش فمكم. نمشيو للمهابيل، نمشيو للمهابيل شي شوية، نضحكوا واحد 5 دقائق ونشوف حالتنا. ديروا abonner. شغل الفيديو يا خليفة. يا خليف احشم. الفرنسيون يعترفون بقوة الجزائر ويحذرون ماكرون من العبث مع الجزائر. اللقوه. السلام عليكم. وعليكم السلام. والشعب الوحيد اللي قبل ما تبدا اي منافسه كيتاهل لل finale هو الشعب الجزائري، هذا هو. ولما لا؟ يعني المنتخب الوطني يملك كل المقومات والمؤهلات التي تمكنه من التتويج بكأس أفريقيا. نعم. ان شاء الله بربي. حاحر تكاليفوا بالسحور، دايرين السحور ولا بينتوه السحور تاعكم، بينتوه السحور تاعكم، بان بان او ما خسرتوش كاع ماتش. شكون نتوما؟ بي نتوما ما تخسروش الى ادي باباكم السحور تاعكم. هذا الفقير تاعكم، شكون هذا الفقير تاعكم؟ سي تاع الملك، هذا الفقير تاع الملك هو تاعكم. راني نمرض راكو كي تربحوا، راني نمرض مانيش نرقد، يا راني la tension راه طيح لي، ولا يا مانيش ناكل كي تربحوا، راني باغي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، هكا بتو البارح. هكا بتو حتى صبح الحال. انا لله والدعم. الناس كي ترقد وتنوض، نوض على حاجة شابه. قال انا نوض بلي المغرب رابحين 3-2، في الزهر كي داير. افريقيا فيها بطل واحد بس اسمه المغرب. عندنا 2030 داو المونديال مع اسبانيا والبرتغال. ثم قال ما عندك الاناث دو 2024 ودو 2026. ثم قال ما عندك تاع الرجال هاي في la fin d'année هذه في ديسمبر راح تكون كاس افريقيا في المغرب تاع الرجال. ثم قال ما فاهم؟ نزيدوا نروحوا عندك اللي اقل من 17 سنة داراها وداوها. ثم قال ما عندك تاع فوتسال كيف كيف. ثم قال ما وعندك دركا تاع وش اسمه تاع U20. ثم قال ما يعني دركا وشفناها U20 وصلوا للنهائي وخسروا امام جنوب افريقيا. يعني دركا هادو كل داهم نقش. ثم قال ما داهم نقش. حنا دركا في الفترة القادمة، زعما في الفترة القادمة واش راح نديرو؟ نديو كاس جي، غنديو العصير. وحده وحده، doucement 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 doucement، عمي يا حوت عمي. بصحتكم malgré ما تستاهلوش توصلوا la finale وغشيتو السينيغال وكاع. أعوذ بالله من الشيطان، أشهد التويان، كل مطبيب مشيت نشوف ويخرجوا ليا. يا اختي كنا جالسين، قال لي نوضي غطيني رجليا بردوا عليا. جبت لي يا اختي ما انت غطيته. قال لي نوضي شوفي معاذ راه تيبكي. شوفي يا اختي الله سبحانه وتعالى. مشيت شفت معاذ رجعت، ويا اختي سبحان الله العظيم ما عمرو خرج تعرض الزبل حتى لذاك النهار. رجعت يا اختي قال لي طفي الضو ديال الكوزينة. طفيت الضو ديال الكوزينة. يا يا دخل وتدخل، صاروخ صاروخ هذا صاروخ. جيت يا اختي مولا ما ندمات. قليل اللي على باله باللي اللوغو تاع ChatGPT جزائري. ما تروحش تقود، ما تروحش تقود علينا. واخويا كيما راك تسمع ChatGPT تانسبيراو من عند الثقافة الجزائرية باه صنعوا هذا اللوغو، وهذا الرمز تاع اللوغو يعيطوا له العقدة الجزائرية. ماشي عقده تاع زعما راهم عاقدين منا كيما شي وحدين. وباغا اختي غنغوت. ويك ويك عباد الله ويك ويك. mais رمز يسموه عقدة الحب الجزائرية، أي بالفرنسية le nœud d'amour algérien. وهذا الرمز tellement اللي شايع ماشي غير ChatGPT اللي داته، mais تقريبا كاع المشاهير تاع الدنيا يلبسوه en tant que bijou. و même هذا الرمز التقليدي الجزائري بان في فيلمات كبار كيما فيلم تاع جيمس بوند اللي لبساته ايفا جرين. وهذا الرمز شايع بزاف في المجوهرات الجزائرية اللي لبسوهم النساء بزاف في الافراح وفي الاعراس. اصل الشكل تاعها هي ربطه كانوا يربطوها البحارة الجزائريين باه كي كانوا يرجعوا كانوا يعطوها leur femme ولا المراة تاعهم en preuve d'amour. خويا احشم. الله ينعلبوا فرنسا، والله ينعلبوا الراسه تاع فرنسا، والله ينعلبوا الشكام تاع فرنسا، والله ينعلبوا كل واحد ما بغاش يهدر على فرنسا، والله ينعلبوا كل واحد شكام. حاط العلام تاع فرنسا في ال profil تاعه. راجل فيكم يخرج يدير فيديو كيما هذا، الله ينعل بوكم وبو فرنسا. ايوه قلت حاجة انا بقى، اسكت يا هو. البنوات حلوا الاستيراد، قالوا لهم باللي صايغ من غدوه حلينا الاستيراد. يا قال لك ال pneu كان يدير الزملين و400. انتم في حياتكم شفتوا روضة زملين و400؟ روضة دير 5 ملايين. باش مساكن هنا التوانسة ومغاربه معنا ما يعرفوش ما معنى كلمة 5 ملايين. ما تخلعكمش 5 ملايين هذه، على بالكم قداها 5 ملايين؟ راهي 190 اورو. شركات راهي تسوق يعني مواد تاعها في اوروبا وحتى في امريكا، وهذا شرف للجزائر. وراهي رب امريكا، وراهي رب امريكا دي تاعكم. شتو علاش كنت نقول لكم ما تكذبوش، ما تكذبوش على الشعب وما تكذبوش على الرئيس. قبل 4 اشهر جبدوا الفيديو تلقاو كمال مولا مع رزيق مع زيتوني التجارة كانوا يهضروا مع ايريس. خلاص انا قررنا نصدروا كذا ونصدرنا كذا لامريكا عجلات وكذا وكذا، وراح نفتحوا مصنع في وهران 40 الف ولا 40 مليون مش 20 عجله وكذا. ومن بعد كلش راح في ناقص واحد. اجتماع طارئ للحكومة ورئيس الجمهورية يصحح الوضع، يصحح الوضع الفاسد، يصحح الوضع الذي كان غير صحيح، يصحح الوضع الاعوج. هذا هو التعبير، الرئيس يصحح الوضع الاعوج ويأمر الحكومة باستيراد العجلات. كنا نصدروا يا ودي، كانوا يكذبوا عليه غلطه. اذا المفروض يحاسب من كان يكذب على الشعب. الراي الراي نسيت الراية البيضا وصاي ما بقيتش لعب معاهم باطاي. بسم الله، هذا نبغوا مثوم ابيض من البارح كيما اليوم. ها هو راهم يحبوا غير مثوم الاحمر، الابيض كان يحبوش الاحمر.